يابا شلونكم؟ حتى نسوي لكم أكلة مشبعة وبيها 400 سعرة فقط. ايش راح نحتاج؟ فص ثوم نضربه بيدنا هيج وراح نثرمه ناعم. بما أثرم الثوم بس حبيت أشكركم على تعليقاتكم كومنتاتكم وعلى المتابعة همينة، شكرا لكم كلش هواية. طاوة على النار نخلي بيها ربع خاشوقة زيت زيتون مو أكثر. نخلي الثوم مالتنا بالطاوة ونحمسه كلش زين بس حتى النكهة مالته تطلع، ودير بالكم لا تحرقوه بعدين يمرمر. هسه راح نجيب لنا بصلاية بيضة، راح نقصها بالنص ونقشرها ونثرمها كلش ناعم، واللي يحب يسويها بمحضرة الطعام كلش عادي. بعدها راح نشيله ونخليه فوق الثوم مالتنا بالطاوة الحارة، نعطيه تقليبة سريعة. ملاحظة إذا شفتوه ناشف أكيد لأن ما بي زيت لا تخلون زيت، خلوه مي، انطوه خطة سريعة إلى أن يتبخر المي ويتكرمل عندنا البصل شوية مو هواية. وهذا التكنيك عبارة عن خلط ما بين التبخير والحمس يعطينا في النكهة تخبل ومقاربة للزيت بس بدون ولا قطرة زيت. هسه راح نجيب لنا راس قرنبيط كبير، راح نقطع من عنده كم قطعة. هسه راح نجيب ست البيت نتأكد انه هي شغالة تمام، راح نخلي بيها القرنبيط مالتنا ونطحنه نسويه مثل قوام التمن، مو كلش ناعم، شوية خشن شوية. هسه راح نشيله ونخليه بالطاوة مالتنا فوق البصل والترتيبات. باش صار نخلي فوقها طن فلفل اسود، وراح نخلي وياه 4 طن ملح، نبقى نقلب بيه الى ان يذب المي مالته ويصير عندنا قوامه شويه ثقيل. ولاحظوا القرنبيط مالتنا لازم يستوي كلش زين حتى تروح من عنده هاي الريحه المطيبه وينطينا هيك حلاوه تخبل. بعدها راح نضيف فوقها كميه زينه من الحليب تقريبا 5 خواشيق ونعطيه تقليبه سريعه ينطينا قوام كريمي. واكيد الحليب مالتنا هذا قليل الدسم، اذا شفتوها ناشفه لا تخلون بعد حليب، خلوا مي كافي، هذا القوام المطلوب. بسم الله خلي نذوقه. فدشي توب ولا عبالك قرنبيط. هسه راح نجيب لنا تقريبا نصف كوب فطر، راح نقطعه شرايح مو كلش خفيفه ولا كلش عريضه. طاوه كلش حاره وما بيها ولا قطره زيت، راح ننزل بيها الفطر مالتنا، نخلي فوقها رشه صغيره مي حتى يتبخر عندنا ويبدي يذبل بسرعه، ونخلي فوقها شويه ملح. طبعا هو راح يبدي يذب مي بعد، خلوه الى ان ينشف ويبدي يلشع عندنا ينطينا نكهه فطر معززه. الفطر مالتنا صار جاهز، راح نشيله ونخليه بكاسه. ملاحظه هاي الطاوه لا تغسلوها ابدا، بيها طن نكهه. باش راح نسوي؟ راح نجيب لنا تقريبا 3 صدور دجاج صغار او صدرين وسط، راح نملحهم كلش زين، نخلي فوقهم ربع طن فلفل اسود، نخليها من وياهم رشه صغيره بابريكا، نعطيهم تقليبه كلش سريعه بحيث هاي البهارات كلها تتغطى ويا الدجاج. وهسه راح نشيلهم ونخليهم على طاوه الفطر نفسها، راح نخليهم نحركهم الى ان يلجع عندنا هذا الجو. بقى شلون صار لونه يخبل ممتاز، حتى الدجاج مالتنا يستوي من جوا والنكهه مال الفطر اللي بالطاوه تدخل داخل الدجاج. راح نخلي شويه مي ونخليه ينطبخ بالبخار الى ان ينشف البخار مالته تماما. بعد تقريبا 5 دقائق الدجاج مالتنا صار جاهز. ملاحظه لا تطبخوا كلش هوايه بعدين الصدر ينشف عندكم يصير طعمه ما طيب، اذا نطبخه بطريقه صحيحه يطلع عبالك حلقوم. هسه راح نجيب صحن التقديم مالتنا وراح نخلي بيه الخلطه مال القرنبيط مالتنا، ننطيها تعديله سريعه بس هيك على مود البرزنتيشن. هسه راح نجيب صدر الدجاج ونشيله نخليه فوق القرنبيط، واذا اكو شويه صوص بالطاوه نخليه فوقها. هسه راح نخلي فوقها كميه زينه من الفطر او تقريبا كل الفطر، وهنا أنا عندي شويه خضره راح اخليها على الاطراف من هاي الجهه الثانيه. اخر شيء نعطي عصره صغيره ليمون. ولا طبق مالتنا الصحي صار جاهز. واخيرا صار وقت نجربها. بسم الله راح ناخذ لنا شويه من صدر الدجاج ترتيبات. شنو هذا؟ عمي يقول لك الاكل الصحي ما طيب، لا يخبل بس سووه شويه صح. شكرا للمتابعه، ان شاء الله حبيتوا هالوصفه وفي مال لا.